السلام عليكم يا جدعان، والنهارده فيديو جديد في كوكب جاكجو. انت بتاكل يا اسطى؟ انت بتاكل؟ انت بتاكل صح؟ تاكل دلوقتي وتيجي في نص الفيديو بعد ما تخلص اكل تطلع من الفيديو صح؟ يعني انت كده جدع، هتمشوه معايا رسم يعني؟ انت بتاكل يا اسطى، ها؟ بتاكل. طب كمل، انا عايزك تكمل الفيديو تمام؟ يلا خش على الفيديو يلا. اسم الطبخه تعالى ذوقك دي ان ايه تبعي، ربنا يستر. الاسم ما يطمنش، ربنا يستر يعني. شاسع. في ايه؟ ايه يا عم، ايه ده يا جدعان؟ إيه اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ ايه الكوكتيل اللي حصل ده يعني؟ خلي بالكم انا بعمل الفيديو ده، انا لسه ما اكلتش، انا لسه ما اكلتش. يا جدعان عيب يا جدعان. لا مش من اولها كده يا اسطى، انا بطني اتقلبت يا جدعان، انا بطني اتقلبت من اول فيديو. في ايه؟ في ايه يا مصر في ايه هندي؟ ايه يا هنود خف علينا شويه. الناس بتاكل. واتس الناس بتاكل، ده بيطلع لهم البتاع من الحله وبيديهم كده بايديه كمان، والناس بتاكل عادي. ولا ده بيتشرب ولا ايه؟ مش فاهم، بس هو ادالهم في صحن يعني، صح؟ ادالهم في صحن كده. ادالهم في صحن يا جدعان ازاي؟ مش انت بتاكل؟ كل انا عايزك تاكل في الفيديو، انا عايزك تاكل في الفيديوهات بتاعتي، انا خليك تحرم. بص اول ما تشوف الفيديو بتاعي ما تاكلش، تمنع الاكل خالص ماشي؟ عشان تاني مره ما تاكلش في فيديوهاتي وتيجي في نص الفيديو تخلع. ها يا مصلحجي كمل اللي بعده. اللي بعده. ايه هو اللي بيعمله ده؟ انت بتعمل ايه يا اسطى؟ انت بتعمل ايه؟ ولد يا مراري هي عندي ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ معلش يا جدعان، اللي حصل ده بتعصب يا جدعان، ما بحبش القرف، انا ما بحبش حاجات المقرفه دي. ريلاكس 5 دقايق بس اهدى وبعد كده ارجع لكم تاني. 2 hours later. ريلاكس. تمام يا جدعان تمام. يعني بيحط البتاع، مش عارف ده عجينه ولا ايه، بيحطها هنا ولا مش عارف هنا ولا ايه ده. المشكله يا جدعان ان الناس بتاكل يعني، انا مش عارف مفكرين ان ده حي المقدس ولا ايه، بياخدوا منه البركه مثلا. انتوا ايه يعني؟ انا عايز اعرف الهنديين بيفكروا ازاي يعني. عايزين ايه انتوا؟ عايزين ايه انتوا؟ انت عايزين تموتونا ولا ايه؟ الله ينور يا باشتنا، الله ينور يا باشا، الله ينور. شايف السحن بيلمع، بسم الله ما شاء الله. دايما يا جدعان يعني قبل ما تبص على الشغل ركز على تفاصيل الشغل. شايف السحن بيلمع السحن بيلمع يعني كده الشغل نظيف، الشغل طالع طازه من تحت الباط على طول، يعني حاجه طازه نظيفه جدا. انا بعد الفيديو ده تمام لو كلت تاني لمدة اسبوع يبقى كلت. انا ممكن ما اكلش تاني طول عمري، ما اعرفش اعملها ازاي بس ماشي تمام ماشي. نكمل. ده بيعمل لك جود. بيعمل لك جود. لا بص هنا جود، الحاجات اللي هنا جود يا باشا، جود فين جود احاول. ده تاني فيديو يا جدعان، تاني فيديو، مش كده يعني، مش كده. اللي بعد الاكل الهندي. انا لسه بقول ما شاء الله ده بيض، تروح ده عامل لي كده، عامل لي كده ما تجننيش، انا مش جايب فيديو ده عشان اتجنن. ايه انا لسه بقول بسم الله ما شاء الله بيعمل بيض، حاجه معروفه، تروح عامل لي كده تعبيط. يا عم اديني اعرفكم يا جدع، ده عقاب مني ليك،
ايوه انت اللي بتشاهد، ده عقاب مني ليك عشان تاني مره ما تاكلش في فيديوهاتي، عشان انا الناس بتطلع في نص الفيديو وانا عرفت السبب، عشان انتوا بتاكلوا في الفيديو وبعد ما تخلصوا الاكل بتاخدوا مصلحتكم وتطلعوا. ده بتوع المصالح. اللي كام؟ ايه ده؟ هو البيض راح فين يا جدعان؟ ده طلع حاجه من الزيت سودا كده. اوعى يكون اللي في بالي. اوعى اوعى يكون ده الزيت. ده الزيت غطى البيض، يعني لما طلع الزيت كده شويه البيض اختفى تحت الزيت يا جدع. لا يعني لسه ده زيت. ماشي. بكام؟ بكام؟ جدعان ليه ايديكوا يا جدعان؟ هتعمل حواوشي ولا ايه؟ يا اسطى ايديك يا اسطى. يا جدعان الله يخليكم الله يخليكم، يعني اشتغل بايدك ما عنديش مشكله، بس البس كلافز، البس حاجه اسمها كلافز يا جدعان. كلافز واعمل اللي انت عايزه ان شاء الله يا رب ارحمني بقى، عجل بعمري. خلصت الخلطه بتاعتك؟ الله ينور الله ينور عليك يا حاج. طبعا الحاج ادانا الخلطه السريه تمام، يعني هحط لك بيض وعمل لك كده، دي الخلطه السريه. يعني اللي ما يعرفش بيحط البيض ولازم تعمل له كده، تعمل له كده بايديك تمام، دي الخلطه السريه تمام. هيطلع لكم احلى بيض ولا بعملوها هنا؟ بعملوها هنا هتطلع احلى. بص احلى طريقه للبيض المسلوق بالسمنه البلدي، بالسمنه البلدي. بالسمنة بلدي. السمنه البلدي يا جدعان. دي كام اللي بعده؟ ورق عنب ده تعمل ايه يا حاج؟ ايه ده يا جدعان؟ اسمع هو ايه ده الاصفر ده كمان؟ تعمل ايه يا حاج؟ انت بتعمل عجينه على البتاع الخشبيه دي يا حاج؟ يا حاج مش كده يا جدعان. يا جدعان هم الهنديين دول ما يعرفوش حاجه اسمها نظافه. تخرب بيتكم يا جدعان. انا مش هاكل، يعني انا عامل الفيديو ده قبل ما اكل وانا مش هاكل. خسرت البلو بيف اللي معمول. خسرت البلو بيف يا جدعان. بس عارف انا فرحان. عارف ليه؟ عشان انت انا ما تاكلش في الفيديوهات بتاعتي. اوزك انا ما تاكلش في الفيديوهات بتاعتي تمام. نكمل. ما شاء الله يا حاج، حاجاتك روعة بسم الله ما شاء الله. شنو هذا؟ ايوه في واحد تاني بيض تمام مع عيش تمام. يا اسطى ايدك يا عم ايدك. بيض تاني تمام. حط العيش تاني تمام. برضه بيض. تعملوا ايه؟ انا عايز اعرف انت بتعمل ايه بس كده. يعني انا استفدت ايه دلوقتي؟ انا كجاك استفدت ايه يعني؟ هي ولا الفيديو ده ما فيهوش قرف اللي هو يعني، هو بيمسك فيديو بس ما فيهوش قرف اللي هو يعني تمام. بس استفدت انا يعني ايه لما جبت التوست ده تمام، التوست اللي قد الجريمه اللي عامل زي البتاع ده كده زي البقر عندكم تمام، وجبت البيض تمام وحطيت من هنا ومن هنا. انا استفدت ايه؟ وده اللي بتاخده بالايام، سنين عمرك بتجري اوام. المهم انا استفدت ايه؟ يعني انا دلوقتي ما استفدتش حاجه، فعوضوني. النت ده أنا مش ببلاش، ده انا شحت ال 500 وحده بتوع فودافون كاش. اللي ما يعرفش يعني ان انا شحت ال 500 وحده بتوع فودافون كاش عشان انا كحيان يعني ما فيش نت وكده. نكمل. نكمل. ما شاء الله. ليمون ده
ليمون ايوه ليمون. انت شكلك راجل محترم، بس ايه اللي انت بتحطه ده؟ سكر صح؟ تمام. ايه ده كمان؟ ايه الاختراعات دي يا جدع؟ لا، ايه الاختراعات دي يا جدعان؟ ده مش شكل ليمون ده يا جدعان، ده ايه ده؟ انا شايف ميه. انت بتبيع لهم ميه؟ يالا انت بتضحك عليهم. يا جدعان انا شايف ميه. لا، اللي شاف ميه زي يكتب تحت في التعليقات. ايه ده؟ انا شايف ميه. انا ما فيش ليمون. الليمون بيبقى جامد شويه، جامد شويه، بيبقى يعني مدي على خضار كده شويه، لكن ايه ده؟ ايه ده؟ طعميه دي ولا ايه؟ بس ايه الطعميه تبقى حمرا؟ هو البتاع ده شكله حلو والراجل شكله نضيف. ايه ده؟ او ماي جاد يا جدعان. اول مره اشوف واحد عامل مش بيستخدم ايده، الحمد لله بيعمل كده اهو، بيعمل بالبتاع كده اهو. ايه ده؟ خد بص يا جدع، بص لابس البتاع فوق راسه عشان ما ينزلش شعر. طلع انت راجل محترم، انت راجل تستحق الدعم، انت راجل محترم تستاهل. بس ايه اللي انت بتعمله ده صاحبي؟ ايه اللي انت عامله ده؟ ما قول لي، انا عايز اعرف. بس ايه هو؟ بص يعني شكل مقبول، يعني انا لو قدامي الشكل ده هاكله عادي، لان انا حاسه ان هو يعني كريسب كده في نفسه، فاهمين؟ بس انا عايز اعرفه ايه هو، احسن ما يكونش صراصير في الاخر. ابقى انا كده اتدبست يا جدعان. فلا، انت شغلك تمام، انت راجل محترم، بتاع اللي انت لابسها دي تمام، لكن عايزين نعرف ايه ده. فاللي يعرف ايه ده يا جدعان يكتب برضه في التعليقات، عشان عايزين نعرف. تمام، يلا بينا على الفيديو اللي بعده. زعلان ليه يا حاج؟ مين مزعلك بس؟ تستخدموا الايد يا ولادي. ده مدمس ده ولا ايه؟ ده مدمس يا جدعان؟ لو هو مدمس ايه اللي وداه الهند؟ ده مدمس هندي ده ولا ايه؟ لو هو مدمس هندي تمام، ايه البتاع اللي رش من فوق ده؟ تمام، وايه القعده دي؟ في حمام يا اسطى، قاعد في حمام يا حاج. مستحيل تقنعني ان ده مطعم، يعني مستحيل. ده مش مطعم، ده حمام. ومش اي حمام، ده حمام عمومي. تمام. انت بتعمل ايه؟ لا ثواني اللي انت عملت بيها كده، عملت نخوه حطها في الاكل. يا عم ما تهزرش يا اسطى، الهزار التقيل ده انا ما بحبوش. اللي انت عملت نخور كده حطها في الاكل. عجل بأمري، عجل بأمري. لا انتوا كده بتهزروا يا جدعان، انتوا كده بتهزروا. لا ده انا مش هاكل. يا جدعان انا مش مكمل. 2 hours later. لا غيرت رايي عشان هو اخر فيديو بس. اخر فيديو نكمله عشان ايه؟ نبقى قفلنا الميكس ده. تمام يا اسطى، انت بتعمل ايه؟ انا لسه ملاحظ، ده لسه ملاحظها اقسم بالله. لسه ملاحظها يا جدعان اقسم بالله. لسه ده حاطط رجله في البتاع، حاطط رجله. انا مش عارف ايه الاكل ده. ده الصراصير على ايه ده؟ ايه يا جدعان الاكلات الغريبه؟ غريبه ايه؟ ده حاطط رجله فيها. غريبه ايه؟ هي في اغرب من كده؟ ده حاطط رجله. تغسلها كمان؟ انت بتعمل ايه يا ولاد لا مش قادر اكمل يا جدعان. اول في كده الفيديو خلص يا جدعان. يا جدعان ده بعد ما خلص الخرا اللي بيعمله ادالي التاني يتم في البق، الميه اللي فيه البق. مش عارف اتكلم من كتر القرف اللي انا شفته. على فين يا هنديين؟ يا مروري يا جدعان حرام عليكم يا هنديين. بطني وجعتني، بطني يا جدعان بتموتني. بطني بتتحرق، بطني بتتحرق. يعني انا اعمل ايه طيب؟ وهنا كنا وصلنا لنهايه الفيديو يا صديقي. لو عجبك الفيديو اتمنى تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل فيديو جديد. وطبعا يا زميلي انا جايب لك الفيديوهات دي مخصوص عشان انت بتاكل في الفيديوهات بتاعتي. انا بنتقم منك عشان تاني مره ما تاكلش في الفيديوهات بتاعتي. تمام؟ اول ما تلاقي الفيديو بتاعي نزل كده تسيب الاكل اللي فيه ده وتيجي تسمع بعد كده تاكل. مش تعمل الاكل وتقعد تاكل وبعد ما الاكل يخلص تطلع من الفيديو في نص الفيديو. لا كده مصالح، انا ماشيها رسم مع بعضينا. لا احنا عيله مع بعضينا. يبقى ايه؟
كده يعني. بس يا جدعان تمام، وبس كده يا جكجوكين، اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.